واحده حملت من جوز بنتها وجابت منه بنت، وقالت لبنتها انت هتاخدي البنت دي تربيها على اساس ان انت اللي جبتيها بنتك، يا اما كده يا اما هنرميكي في الشارع وجوزك هيطلقك وعيالك هيتشردوا. تمام. كنت بتسيرش على حاجه على التيك توك، يا ريتني ما دخلت ولا سرشت. طلعت لي فيديو لواحده اسمها رباب من دمياط، كانت بتحكي القصه للبنت دي ان مامتها خلفت من جوزها وكده، وهي مش عارفه تعمل ايه ومش عارفه تروح فين لان البنت يتيمه وباباها مش موجود وعيالها هيتشردوا. انا دلوقتي عايزه افهم البنت اللي جت الدنيا دي اللي هي بقت اختها واخت عيالها، الدين هيأمر تعيش ازاي؟ لان هي عملت حاجه من المحرمات، امها حاجه من الكبائر. انا هتولع امها ولا يولع جوزها؟ انا ما اعرفش هيتصرفوا معاهم ازاي او هي هتتصرف ازاي، لان انا ما عنديش حسن الكلام ان انا اقولها لها تعمل ايه دلوقتي. انا عايزه حد يرد عليا في جزئيه البنت اللي جت الدنيا دي هتعيش ازاي؟ هتتعامل ازاي؟ يعني يا ريتها حتى لو كانت عايزه تزني ما لقيتش حد في الدنيا تزني معاه غير جوز بنتها، كانت زنت مع حد غريب. انا في الطفله اللي جت الدنيا دي ذنبها ايه؟ طب لو هي عايزه تزني ليه توصل معاها ان هي تخلف؟ انا يا جماعه بجد دماغي هتفرقع. انا بس اتمنى حد يرد عليا في الجزئيه دي. البنت دلوقتي اللي هي جت الدنيا بطريقه زنا ومحرمات جدا قطعه دي هتعيش فين وهتعيش ازاي وهيتصرف معاها التصرف ايه؟